عليكم الاخوان. حنا عاوتاني ان شاء الله جينا في مغامرة جديده، vlog جديد، ولكن ان شاء الله هذه المغامرة هذه اللي غنغامروها معكم ان شاء الله في هاد ال vlog، غادي نكتشفوا منين كتصنع الملحه، الملحة اللي كتجي عندكم الديور سميتو شي، منين المصدر ديالها، فين كاينه، واش من البحر ولا من البر. يلا واحد السارجه، هذا ان شاء الله غيولي ملح تقريبا كامل، هذا ولا اخر ولا اخر ليلي ولا اخر. انا نوريكم هاد السوارج هادو كاملين، حتى هذا واقيلا غادي يولي ملح تقريبا. هذاك اللي حنا غادي كنوريكم هاد الاخوان، وسمحوا لينا الا كان شي dérangement ولا شي لعيبة. شوفوا تبارك الله، شوفوا والحوت موجود فيه، مع الماء كيدخل من البحر موجود فيه الحوت. شوفوا هذا وسخ لكم البحر. هادشي راه مازال عاوتاني كيتقاد ويتغسل، شحال من حاجة وحاجه كدار ليه باش تولي داكشي كيعطي ال qualité في الملح، باش تولي مالحة بزاف. ابو زروق مازال هادو كاملين اللي كانوا ورايا كلهم يعمروا، كلشي غيعمر هادشي بالماء، واي مع الشمس غادي تحيد هذاك سميتو، يتبخر داك الماء وغتبقى الملح. راني لا مالح هذاك اصاحبي، اجي فحالك يلا. شوف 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 تبارك الله. البحيرة قداش. هي هذيك الدار اللي لهيه تقريبا، راه نقرب حتى نوريكم بيناش مزيان معاها، بعيدة شوية. كاين انواع ديال الطيور هنا عاوتاني. الله يحفظ شي زلقة. اوبلا طاني لا خرج، حيد فحالك، طلع فحالك، طلع فحالك. أعز صديق وطني. ندخلوا للدار هذه المهجوره، نشوفوا واش داخل. بسم الله الرحمن الرحيم. Oups. من هنا كنجيو للويدان اللي كيخرج لهم داك الماء ديال البير، على حساب باش يتبخر داك الماء مع الشمس باش يولي ملح، ويجمعوه الله اعلم شنو يديروه ليه باش يصايبوه باش يولي ملحة ولا ما عرفت. شوفوا ضاني كي العام. الله استغفر الله. ها هو دابا جينا المنطقة اللي غادي نكتشفوا فيها فين كيخرج الماء. وقيلا هذا راه بير هنايا تقريبا. شوف حاجة. واو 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 واو، تبارك الله تبارك الله تبارك الله تبارك الله تبارك الله تبارك الله. الماء شحال صوتو. شوف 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 الخيرات ديال الحليب ديال سيدي ربي. شوف تبارك الله، وي تبارك الله تبارك الله. انا خايف على التليفون يطيح لي صراحة. تبارك الله، اللهم بارك اللهم بارك وزد في ذلك، اللهم بارك يا سيدي ربي، اللهم بارك. تبارك الله. شوف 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 الزبدة، شوف الزبدة جديرة، زبدة بلدية. تبارك الله. طاني لا ضاني كيدق الزبدة كيديرها، واش ملحة ولا لا. واو واو تبارك الله، صلان بي. اللهم بارك اللهم بارك اللهم بارك يا سيدي ربي، اللهم بارك.